زامي جيسبر كو زالي بيان راكم تزيدو برافيكم في درس جديد من دروس تعلم اللغه الفرنسيه. درسنا ان شاء الله ان بو سبيسيال حيت غادي نهضروا على لا كومونيكاسيون. لا بليبار دي جون عندهم بروبليم ولا لا كومونيكاسيون. هادشي علاش ان شاء الله اليوم غادي نطرقوا لبعض التعابير وبعض المصطلحات اللي تستعملوهم بور بيان كومونيكي في لي ديفيرونت سيتياسيون دو لا كومونيكاسيون. الوغ ركزوا معايا من الاول حتى الاخر وخرجوا ليكزارسيس دابليكاسيون اللي غادي نخليكم. خليوني في الكومونتير وغادي ندير لكم ان شاء الله التصحيح. يلا تلاقاو معنا. فوالا ميزامي حاولوا تركزوا معايا او ماكسيموم الله يعطيكم الستر باش تستافدوا في هذا لا فيديو هذا. حد الدرس مهم غادي يكون ان شاء الله باذن الله. وكيف قلت لكم غادي نعطيكم واحد ليكزارسيس دابليكاسيون غادي تجاوبوا عليه وتخليوه لي في كومونتير. غادي نبداو على بركه الله. انتبه معايا. مثلا تنقول لكم تنقول لك انتبهوا qu'est-ce que voilà qu'est-ce que tu penses par exemple qu'est-ce que tu penses voilà تنقول لك qu'est-ce que tu penses qu'est-ce que tu penses qu'est-ce que tu penses ونقدر نزيد حداها qu'est-ce que tu penses dans notre amitié qu'est-ce que tu penses de notre relation qu'est-ce que tu penses de l'amitié qu'est-ce que tu penses etc على حسب ماذا تظن alors هنايا عندي لا فراز مكونه من جوج ديال لي بارتي بارتي 1 et partie 2 partie 1 qu'est-ce que ou partie 2 pense tu penses voilà le verbe penser مصرف في البريزون avec deuxième personne singulier اللي هو tu. مثلا هنا فاش يكون تبغي نجاوب ركز معايا هاد كيسكو هادي كيسكو تعطيني لو شوا انني نجاوب سوا بوي سوا بنو سوا بني سوا مثلا نو ديزولي. كيسكو تعطيني لا بوسيبيليتي انني نجاوب باللي بغيت. ركزوا معايا تعطيني نجاوب انني باللي بغيت. الوغ بحال ما تتبقاش فاش تنبغي نجاوب ما تتبقاش تنجيو لتو تو شنو تتولي تتولي جو ياك و بونس تنصرفوها فاش مصرفه هنا مصرفه في البريزون ياك. الوغ هادي غادي نصرفوها في البريزون جو في البريزون شنو تنقولوا جو بونس. تنزيدو كو هاد كيسكو تناخد منها كو جو بونس كو و تنكمل لا فراز ديالي تو سامبلومون جو بونس كو تنكمل لا فراز ديالي تو سامبلومون. الوغ عقلوا كيسكو تو بونس. نزيدكم اون اوتر فراز باش تفهموا. مثلا ركز معايا تابعوا معايا مثلا qu'est-ce que vous devez faire ce soir qu'est-ce que vous devez faire ce soir qu'est-ce que vous devez faire ce soir ماذا يجب عليك أن تفعل هذا المساء qu'est-ce que vous devez faire ce soir ولا نقدروا نقولوا qu'est-ce que tu dois faire ce soir هي صحيح. alors soit vous devez ولا tu dois. المهم هنا عندي عاوتاني شنو اختاريت خدمت كيسكو ما غاديش نقيسو غادي نمشي لفو. هيا فو شفتوها فو شنو تتولي جو تو ولا فو تتولي جو غادي نقول جو. هنا لو فيرب دوفوار فاش صرفتو انا لو فيرب دوفوار صرفتو في البريزون الوغ حتى هذا غادي نتصرفو هنا في البريزون ولكن مع جو غادي نقول جو دوا غادي نكمل لا فراز ديالي غادي نجي للاخر ونكتب سو سوار. فهمتوا مثلا je dois réviser mes leçons ce soir je dois rendre visite ma famille ce soir je dois regarder un bon film ce soir. ولا هاد ce soir نقدر نشدها اللي هي الزمن ديما عقلوا لي نقدر نشدو ونحطو في الاول نقول ce soir je dois visiter مثلا mes parents ولا je dois rendre visite mes parents ce soir je dois réviser mes leçons etc. كاينين بزاف على حسب انت شنو بغيتي تقول اكزاكتومون. غادي ندوزو لا تروازيام فراز. نتابعوا تاني معايا في هاد لا فراز هادي الله يخليكم. مثلا غادي نقول لكم est-ce que tu es libre ce soir est-ce que tu es libre ce soir. alors نتابعوا معايا في هاد لا فراز هادي. هاد لا فراز هادي عندي واحد لوتي ديال اللي استعملته هو est-ce que les c'est-à-dire en arabe هل est-ce que tu es libre ce soir. هنا لا فراز عندي فيها est-ce que فاش يكون عندك est-ce que تتبغي تجاوب على لا فراز ولا اي كيسيون فيه est-ce que تتجاوب بواحد لا ميثودولوجي اللي هي سامبل c'est-à-dire غادي نجاوب وي ولا بنو. اتفقنا غادي نجاوب بوي ولا بنو.
باغ اكزومبل في هذا الكا غادي نقول مثلا قال لك اسكو تي ليبر سو سوار وي تندير فيرغول تنكمل تو شنو تتولي تو هانتوما تنلول لكم باش تفهموا تو شنو قلت لكم تتولي جو وي جو لاحظوا معايا هنايا tu es alors tu es هنا لو فيرب être فاش في البريزون ها هو في البريزون تندير tu مع لو فيرب être في البريزون جو مع لو فيرب être في البريزون غادي نقول je suis oui je suis oui je suis تنكمل لا فراز ديالي oui je suis libre ce soir شو بسيطه جدا نقدر نجاوب بنو الوغ عندي كيف قلت لكم اسكو تتعطيني لا بوسيبيليتي ان نجاوب سوا بوي سوا بنو نقدر نقول نو نو تدير النفي تتخلي ميم فراز مي هنا تستعملوا لا نيغاسيون تنقول نو جو نو سوي با ليبر سو سوار تتمنى ان الفكره تكون باتكم نو جو نو سوي با ليبر سو سوار الوغ فاش تعطينا لا كيسيون في اسكو تتكون عندي لا ريبونس ديالي تيكون بدا فاش تكون اسكو تنهضروا على لي كيسيون qui sont les questions fermées. Les questions fermées, c'est-à-dire quoi? Ce sont des questions اللي ما تيخليوليش لو شوا في لا ريبونس تيعطيوني سوا غادي نجاوب وي سوا غادي نجاوب نو اتفقنا عقل عليها اسكو فاش تكون عندك اسكو يعني ما عندكش اختيار في الجواب يعني غادي تجاوب يا اما بوي يا اما بنو اتفقنا يعني ها حنا فاش تجاوب بوي تجاوب اون فراز افيرماتيف باغ كونطخ الا جاوبتي بنو تجاوب اون فراز اللي هي نيجاتيف تنتمنى ان الفكره تكون باتكم باغ اكزومبل تنشدو هاد لو فيرب وتنشوفوه فاش في إنا زمان وتنشوفوا إنا فيرب مثلا هنا لو فيرب اتر في البريزون يعني فاش غادي نبغي نجاوب عاوتاني بلو فيرب اتر في البريزون يعني ركز كون عطاني لو فيرب افوار مثلا عاوتاني في البريزون غادي نجاوب لو فيرب افوار في البريزون كون عطاني لو فيرب مثلا كيتي في البريزون غادي نجاوب لو فيرب كيتي في البريزون كون عطاني لو فيرب دوفوار في الباسي غادي نجاوب لو فيرب دوفوار في الباسي يعني شنو ما عطاني خصني انا نجاوب شنو ما عطاني خصني انا نجاوب اتفقنا ولا ما اتفقناش مزيان يلا ركزوا معايا عاوتاني غادي نشوفوا حاجه اخرى تابعوا معايا الله يخليكم مثلا دابا فاش تنبغي نكتب دي فراز ولا نسال بكل بساطه مثلا قلت لكم اسكو هي هل تقول اسكو تزيد حداها عطا الله لي فراز اللي فيهم اسكو مثلا هنا قلت لكم اسكو تي ليبر سو سوار اسكو tu as des frères est-ce que tu as des frères هل لديك اخوه est-ce que tu as une voiture هل لديك سيارة est-ce que tu es est-ce que tu as par exemple est-ce que tu as un appartement هل لديك شقة الى اخره فهمتوا الوغ هنايا شنو خدمنا لو اسكو تنجاوبو سوا بوي ولا بنو باغ اكزومبل نقولوا وي وشنو تنمشيو تنشوفوا لو فيرب اللي عندي هنا لو فيرب اللي عندي هنا عاوتاني اللي هو tu as الوغ تنهضروا على لو فيرب افوار ها تنقول جي tu as الوغ tu تتولي جو غادي نقول وي j'ai des frères oui j'ai des frères oui j'ai une voiture oui j'ai un appartement etc اتفقنا ولا ما اتفقناش دابا غادي نوريكم واحد الطريقه اخرى ركزوا معايا فاش نبغي نجاوبوا فهمتوا فاش نبغي نجاوب مثلا شي واحد تيقول لك مثلا اسكو باغ اكزومبل ولا تابعوا معايا هاد لا فراز عاوتاني مثلا غادي نقول لك نحاول نكتب هنا ركزوا معايا فوالا نكتب لكم هنا باش يبان لكم مزيان عاوتاني voilà est-ce que tu as par exemple est-ce que tu as vu le film hier est-ce que tu as vu le film hier واش شفتي الفيلم البارح الا بغيتي تقول له ما غاديش تقول له شفت الفيلم البارح تقول له شفتو اتفقنا يعني هنا تندخل واحد البرونون باغ اكزومبل غادي نجاوب وي ياك وي نتابع معايا هذاك الستر هنا اين فيرب هنا لو فيرب فوار شوف لو فيرب فوار فاش في الباسي كومبوزي تقول j'ai vu tu as vu il a vu nous avons tu as voilà وي نتابع غادي شنو تتولي جو غادي نقول لك وي je l'ai
vu. Oui, je l'ai vu. لاحظتوا هنايا شوفوا ها هو لو فيرب ها هو هذا افوار هذا سميتو هذا لو فيرب فوار في الباسي ولكن هنا دخلت واحد الال هاد الال هذه سميتها برونو هاد البرونو هذه على من عاد على لو فيلم اتفقنا عاد على لو فيلم يعني انا وي جو لي فو وي جو لي فو يعني هاد الال تتعود على هاد لو فيلم يعني شفتو فهمتوا يعني هاد الحوايج خصكم تردوا لهم البال كاينين دي برونو باغ اكزومبل كاين لا لو لي وكاين الابوستروف كاين ان برونو ان فهمتوا كاينين دوطخ برونو بحال ايغريك كاينين بزاف مثلا نعطيكم دوطخ برونو باغ اكزومبل هنا خدمنا غادي نشوفوا واحد البرونو اخر مثلا غادي نقول لك اسكو tu as des frères est-ce que tu as des frères هل لديك إخوة est-ce que tu as des frères غادي نقول oui انت باش تشوف بكل بساطة oui j'en ai بلا ما تلقى نعاود انا في لافراز ونطولها oui j'en ai قلت له est-ce que tu as des frères واش عندك إخوة قال لي oui j'en ai نعم عندي لاحظتوا ان هنايا برونون شفتوها على من عادت على لي فخير ما عاودت ما قلتلكش وي جي دي فخير قلت لك وي جوني اتفقنا عقلوا عليها الله يعطيكم الستر تتمنى ان الفكره تكون بات لكم هذا راه مشروع كاين وي جوني يعني ردوا البال الله يعطيكم الستر في هاد الحوايج هادو ردوا البال في هاد الحوايج باش ما تبقاوش تخطئوا فيهم عقلوا على هاد لي برونو هادو شوفونا كيفاش درناهم عقلوا على هاد لي فراز عقلوا على هاد لي ميثودولوجي